الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بسم الله ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ولا رسول الله وخاتم النبيين وكان
هو الذي يصلي تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم
الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان صدق الله.